حنايا كي كملنا الطابليه تاعنا بالجوزيفي بالتستاف، نديرو الطريقة الثانية اللي هي، شوفوا نتوما كنتوا تشوفوا كي هذه جات هكا، ما جاتش نستفوها هكا. كاع خممتوا فيها، كاع خممتوا فيها، صح؟ وقعدتوا، انا بروحي خليتها لكم بعد كي تخموا. باش تشوفوا راني نيشان. لا، كما قالت الزميلة تاعكم اللي تسقسيني هذه الشيخه علاه دارت جات هكا. راكم كاع تقارعوا كي غادي تولي. نحكموها كيما هاك، يعني تشوفينا هنايا، حنا خدمناها تشوفينا، هاي من الجهة تاعنا، غادي تولي من الجهة تاعكم. ها ننفضوها كيما هاك ونعاود. شوفي كي جات، شفتوا كي جات؟ قوست روحها. ها شوفي كي جات هنا، ها هنا ولات لنا. هنا شنو نديروها؟ هاك. انا بغيت اقول لك درت هذا غلط. ها لا، ما غلطتيش، لا ما غلطتيش. حنا هنايا، ها هي انا. هذا كيجي. هذا شا ولا هذا من يجي قدام ولا ال roulé؟ ما roulé. ما roulé. علاه؟ علاه حنايا رانا باغيين la finition، بعد من يطلعوا عليها يقولوا وين خدمت، صح؟ ها هي انا، ها. نحكموا هذه واسمها l'entre-rideau. l'entre-rideau بالحاشيه. دروك نخلو 1 سنتيم. شوفوا الكتاب راه يبان لنا هنا، ما نجيبوش في الحاشية هكا، خلوها. هو 1 سنتيم ونبدا نقبضوا. هذا l'entre-rideau هو اللي نقي لنا الخدمة اللي خدمناها. هاي هاي دوك جيب نحكموا كيما هاك. شنو قلت لكم؟ هنا تخلوا سنتيم. الكتة اللي قيبان لكم، الكتة اللي نشوفوه، ها ولا ها ولا الكتة. جاي مسكن. هاي وا بصح كي تشدوني شني. هاي هاي، شو نديرو لا هادي هاد الجهة تتخيط من وتخيط من، ما نخيطوش فوق الحاشية، نخيطو من ونخيطو من. تبعوا داك الابيض. نتبعوا الابيض، نديرو حاجة نقية غير بيدنا، وحنا خدمنا حاجة. كون درناها بالماشينه كون رانا غير نفدقو ونعاودو. صحيح. شوف même تستف شبه. هذا ثاني في تاع المرة الكبيرة نديروه. عجبتكم هاك؟ جات شابه. وراها اللي تخيط، وراها اللي تخيط. عجباتك؟ عجباتك فكرة؟ شتي تزيدي معلومات، شتو التكوين شي يعطيكم معلومات. اما كنت عاوديها لي تشوف. ما كنتش نخيطهم كيما هكا. ما كنتيش تخيطيهم. عجباتك هذه؟ ها قادري تخيطي تنقي عليه، يقول لك la finition. la finition. ها لا هنا غير هنا ونقرصو، صاي غير هنا. قرصة. هاي هاي صاي بدا يصغر دوك ال coin، بدا يصغر الحاشية من بعد. تاع المهم تروحي هاك، تروحي هاك، تجي هنا ديري قرصة. صاي المهم هذا ها هو، صوريه لي مليح. ها صاي شوفوا السنتيم باش يفكرنا بالسنتيم اللي خلينا خلينا في صاي. فهمتوا دروك الدرس الشهواله؟ c'est bien. هيا كيما خدمنا خدموا.